आज बुध के दिन 4 दुआएं पढ़ें। इन दुआओं के पढ़ने से आपकी हर मुश्किल, हर परेशानी ख़त्म होगी और हर हाजत शाम तक इंशाअल्लाह पूरी होगी। तो आइए इन दुआओं को हमारे साथ साथ पढ़ने की कोशिश करें और तवज्जो से सुनें। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह या हन्नान या मन्नान या हल्लल मुश्किलात रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर या हफीज़ या हफीज़ या रक़ीब या मुजीब या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या रहमान या रहीम या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर या मुसब्बिबल अस्बाब या मुक़ल्लिबल क़ुलूब ثبت قلبي على دينك اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا ذا الجلال والإكرام بسم الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حنان يا منان يا حل المشكلات ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال يا الله يا فتاح
يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم. يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.